بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ازيكم؟ اتمنى رب دايما تكونوا بخير ان شاء الله. الموضوع اللي هكلم حضراتكم فيه بخصوص سحيب القصب. طبعا احنا في موسم القصب، ففي ناس كثيرة تلاقيها سايبة عيالها اول ما يجي قطر ولا حاجة تسيبها تسحب القصب. طبعا بداية القصب اللي بيسحبه ابنك، اللي بتسيبه يجيب لك القصب دوت وتقعد تاكل القصب. أولا القصب ده حرام، لأنه دي حاجة مش من حقك، ودي حاجة يعني شقى ناس ومال ناس، وناس تعبانة فيه، وناس تعبت عشان رفعته على القطر، وناس تعبت عشان وقعته، وعشان نظفته، عشان حملته الحميل دوت. بجوار انه الموضوع ده حرام، الا انه في القاء النفس في التهلكة، لانه في ناس كثيرة عيل تلاقيه بيسحب من القطر ونزل تحت القطر واتقطعت رجله. تلاقي واحد تاني لسه برضه في البلينة السنة اللي فاتت، عيل راح يسحب زي كده برضه، فتقريبا رجله زلفت، فوقع اتكحرت، جاء على العربية كانت جاية وراه من السحيب، فترمى تحت العربية ومات والعياذ بالله. فليه طبعا ليه انت ما تربيش في ابنك الخوف من الله سبحانه وتعالى؟ ليه ما تربيش في ابنك انه ما ياكلش مال الناس؟ ما انت لو عودته انه ياكل مال الناس من هو صغير، لما يكبر هياكل اموال الناس بالباطل. فلازم تزرع في ابنك الحاجة دي وتحافظ عليه، لأنه ده أمانة في رقبتك، وربنا سبحانه وتعالى هيسألك عليه. ليه تسيب ولدك يقعد يسحب وتشجعه على الفعل المهين دوت، اللي أبسط ما يقال عليه إنه خراب وإفساد؟ لأن ممكن هو بيسحب شوية قصب يوقع المقطورة، بل إنه في بعض الشباب ربنا يهديهم تلاقيه يفلت المقطورة عشان ياخد المقطورة يقعد يسحب براحته. طب يا أخي، لو أنت زارع، لو أنت اللي زارع القصب داتي، ترضى إنه حد يسحب عود واحد؟ ما ترضاش طبعا. فكذلك اللي أنت بتاخد منه القصب داتي ما يرضاش إن أنت تاخد من القصب اللي أنت بتسحبه وبتاكل القصب داتي بدون وجه حق. فننتبه للموضوع دوت، لأنه الظاهرة دي منتشرة جدا. وخلوا بالكم على عيالكم، وأدب عيلك من هو صغير عشان تغرس فيه القيم والأخلاق حتى لحد ما يموت إن شاء الله. أتمنى لحضراتكم دوما التوفيق والسداد. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.